ما هيش النكت. خلينا نكتوا يا ولدي، واقوى نحن. تعرف شنو اقوى واحد؟ سامي الفهري. déjà كان تشوفوا كيفاش خدم بدنه نافخ وتقول علوش صاحبي. تعرف شنو؟ تقول واحدة نتاع شبيه نفخ بدنه كيكه، حتى وجهه تنفخ، تقول يعمل صديق. تقول يمسكل في وجهه. ما نهزش عليا باش نتكلم، باش نقول له شبيك نفخت وجهك، ذا اللي يعمل في عامل درسوه في وجهه ولا درا شبيه. خذا من عندك. خاطرك ضعفت خويا. ضعفت. انا ضعفت هو من ظهر لي يمشي للكيوسك ينفخ، مش للوحدة سامي ظهر لي من به. يعمل musculation، مش musculation هذيك، راه musculation تعقد البدن، هو تنفخ ترى كيفاش سامي ما عقلتوش. تحبوا كما كان قبل. محلاه mignon سامي، واحد وجهه كي سخايل، والله من اللون سخايل قلابس. سامي ما عندوش الوقت، حط واحد من القلابس في الصندوق. قلت ظهر لي حطت قلابس وكيما كان يجيبوها في التاسع هذيك تشبه على الاخر، من بعد ظهر سامي. ليه سامي وجماعه ونوفل وانتي والكلكم نحب ما ينجم الساعة impossible في العالم. pour être honnête، ما تنجمش انت تكون عندك conseil.